Azul مرة فلاكون، azul مرة فلاوان، ناقلنا second live. نساعد un petit moment يذوان. Voilà, c'est la vérité d'Alim Gotas Yidwan, on écoute une chanson. قلنا sur YouTube Amirouche officiel et sur TikTok. ثنمر ثنوان تبع تزول فلاكون تزول فلاوان. السلام ماضي هنا ثلويتا كيتلام. La chanson, c'est une réponse à certaines personnes, une réponse, on peut dire, diplomatique. C'est les ratasses يقارن نخدم la chanson engagée. Juste la chanson كي كان le répertoire نون اكن ما الا غا الكفر غا في الناس. C'est lui qui a la hauteur de chanter اكاكي ذي تسوات الحري سيد دياس. نا تبلوفي مزدو ستة تساوي ما طابي نامي. آيا بركة. La chanson engagée قرقازن بقاد يتعمدن هيثمست من ولا كانت ولكن chanteur engagé. Oh, je critique personne. من الكرا غزي في قماش نسان بعديش تسواتي سنيف كان ناك طومبي وكجيل الماء يضاع هذا حباشي تيدي يتساكن في كاس من سنة كي السوات قرناك ال malheur des uns fait le bonheur des autres. معليش، normal normal، bon appétit. Voilà. Ah oui. Bon appétit. ما نعرض نعرض شوية سمحتها كان on va essayer de partager sur les pages l'actualité annuelle, ce que ça peut donner. ها وقاعد يبغانا دالينا دهقيني منسان انقصر تفشنا انقصر في النظام وين يبغانا دي يهضر في السيرتيت، y a pas de problème. نكاو قد بابا كي نبدل الفيستا هاي راه تكستعطنا في مانيك دير لما يسو حركة دي غلدا قبيلي خير. إيه لا راه تكسب تعطنا في مانيك نرو الحركة وكاس فريق بغانا نطفل ال monopole ديال قبيليت. الله c'est malheureux mais الله يرضى الحركة كلها مثلا سمحتي mais la plupart 99% بوكا يتروزوني فدني وثمثل سنة كذا راهو الحركة أو الله يرضى الحركة ما حسيت لا لا نتفرط الصور بالثورة انا ما كذا هي خلاص يتشال مالي فرح بابيس c'est terminé. او استحال شي طحو فرث العار نون خلاص توفضح من ثغط هذه السوق qu'est-ce qui vous reste maintenant اور تبان مذا جوك اور الدماء تضرايد ولا كنقرا من تفوناس ردي وقال لي ردي لي غسان سمحتي في هذاك هذا بدا شوك تبو ما كان العارة نتخلص on n'a plus le droit نكشمرت مورثنا à cause de vous. لا لا شيء كي نربح اجو نربح وكان كيقرا صحيت الشاب ميروش من بعد t'as qu'à partir يراك bloqué immédiatement والله ما عاود ونجي aucun cadeau. Les chiens ils ont pas le droit d'être sur ma page. لو كان لا القبايل كان يثر ماول شحال يوم تدنيا ماشي انا كيقرا كنا توار وكذا كي خلقتني دار ربي ذي قجل لو كان تغمى والي واكا كاس نتخدمم اكا كاس نتخدمم bloqué جديت bloqué دين باباه خلاص اللي غلا دير فهاد السجلف واحد سام مقجون ولا شفا شي السجلف سي سا وكذا كي يكون يرزان وكذا كي في كلام خيخ وكذا كي في كلام خيخ كي وانت دينان كعدا ديال يشر ذوكسوم زعما سيدي عدان كيني كون ضحكوا غير ذورا راه درمي مزال كاين الدنيا اقلي j'ai gardé mon calme ولا غلا عجب ايوا قال هذاك ولاش ni le pouvoir ni rien du tout اي غار après غالي t'accuser le pouvoir يخدم هكا ال pouvoir يخدم هكا لو كان ولا شي قجانا كي ال pouvoir واش كيديوت هيا approfondir les choses ما تبقى ما لو كان ولا ce genre de chien ال pouvoir il va taper avec quoi. كنت خدم تسرتي القاين تسرتي زديكين dans le respect سوا شا كيدير سوا شا كيف le pouvoir افريد سواشو سواشو امك le pouvoir en 2016 en 2016 كان on va pas loin. En 2016, la Kabylie, la marche de 2016 organisée par Bouaziz Aït Chebib, 3 millions de Kabyles. Et des fun, 3 millions de Kabyles. Mais Bouaziz, il sait maîtriser la situation. Il n'y a pas que Bouaziz, hein. C'est là toute l'équipe. أحمد حمو بومدين الرشنا كسنا خمن تسرتي وقال يسزمرني من نوع تقبيل الصح. راح كان وين كذا يتشال مالي فرح بابيس. كان داك وكذا تسمى ناسين le pouvoir نكون تنتخلص. راح ما حتى تتركو دير حبس واحد كي غادي تاوي كاسيد. يا تاوي مغبنيتي. تسمى ناسين le pouvoir وهذا خذمان. انا كاسن واحد خاطر يقرني لا نرفد السلاح سدنا واحد 50 قنطار من اللوبيان هاد 6 شهور فرازونا l'attaque سواش تنا l'attaquer le pouvoir بغا الكيرا القرن il est temps qu'on passe à l'action. حليل حليل ربا حليل ما تاكي تاقبايلي. ايه الروي هذا سني تشوفونا سروال نيتني هذوك تنستير كيقار ستيربولات هو ستيربولات بالك كتسبريسي البوليس. La première puissance en Afrique, surtout là, l'Algérie, يا الراون دينا هذه الحاجة. والله ما بغا هذا les secrets مازال سي حق ربي يرث غريب أكذو ال pouvoir لا الرحمة لا الشفقة أرجاز ذي حالك زريغ ce qui se passe. C'est le إيمانيو difficilement. Voilà قرات bloquer غير الشيق جناكي. Mais وكذا كي ثورا la plupart ديك السن je l'ai dit, je le redis, je le redis, je le redis, الما يكشم دي la tête بات مثلا غير لندي ثمورت وقال تشورنا كود النية. La plupart بوكا يخدم les lives اي رقمن qui font du n'importe quoi اثنين كوا l'étranger ويروح تستفلوكس ويسا خالتي سداكي عمتي يتعيشي bien ديك الصباح هذه يسوى كافي هذه يروح يخدمو noir. Je remets pas en cause, non, au contraire. Après ثمديت ميسوا 5 بيارين غاز ديوي ربي هذا عنتر زوابري وني لاق القرة لا الا ذابو اما هرسان الجزائر تحقرت الو القرة واتي تخليص هذيك تمس تموات هذيك النية يا ذيك الطفل هادي جني مولاني اتحس 20 سنة اللي غا وانتي دا moi je parle ما هضرا كتغلقا وشكارة. Mais c'est à vous de me comprendre parce que الا تمثال بالك وزمير غاديني il y aura jamais de grâce, il y aura jamais de libération. Au contraire ذوي كان يرنون نتقدى ترنوض خاطر ماشي تسرتي تخدم ندس يلف ذي هاو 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 ذي فيسبوك mais سوا 5 بيارين 6 هذيك مزا قرويس هذه شقعت ثمثنيس الحبس هذه تشار قليعة وكيقول ها دولة ثم هرسنت دولة تحقار. Bien sûr الدولة doit protéger son territoire نغ اك تجي تسجل في ذاك انت بغير كنت تجي تسجل في ذاك انت بغير jamais كنت تجي تسجل في ذاك انت بغير ناغل تراني ميرنين الزعاف فات مثلا سنة سنقارن le cas ديال شو جنوجو le cas ديال هاد السجلة فندي les réseaux sociaux. Mais incroyable يبويا سند ربي ايث مثلا عاونتي j'arrive pas à comprendre la mentalité de ces gens-là. هذه يهدر دي les réseaux sociaux هذه السجلة فم قجون حاجة هذا وين ميس خدم l'affiche تفونت كاين le cas ديال الزنزني يعني واحد كتهضر كتهضر mondialement. هانجا كان واقي هادشي كاع تريد exprès زعما pour me déstabiliser الزمير مالا ما سياك ما زول فلاك ازول فلاك ازول شعل ميكرو هناك. Non, c'est la connexion واقيلا. ورسالة la connexion. أنا دي ال deuxième. On va débattre ce soir sur ça, مثلا. Aïe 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 aïe, comment ça le signal? وين تسوليغ وتطفرا. Aïe aïe aïe. راكاكي. آه لا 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 هي مثلا ها الخدمة وحدش الخدمة وحدش. جاك الزولة فلاك. أزول فلاك يا. Pourquoi il y a personne qui... Ah, vous allez voir ce qui se passe à Kagi. C'est pas possible ça. Azul fellak a gma. Voilà. Déjà, dès le début, ذا le signal. معليش c'est pas grave بالك هات سلي جا من وين c'est le partage نوان يزمر هذا يسرح. Ils m'ont déjà, je vous signale une chose, ils m'ont mis mon TikTok restreint. Je dois pas dépasser un nombre de personnes. 250, 300 maximum. ويتجنى هذا parce que beaucoup de signal. الله غالب باش نخدم je vais pas me battre avec كان دي جوياكي ازوفلاك. ازوفلاك يا جماعة. Oh, qu'est-ce qui se passe? Aucun, voilà. ازوفلاك يا جماعة. الميكرو يلدي صغوري. Oh là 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 là. Il y a un problème là. وإذا يربح ما هو كيقرا ما يروش لاس لي شيابو mais لا تضرون ويا نكون زمرنا راه كاين شحال بعضهم في لاس امي كني ذي القاعه la preuve لو كانوا déstabiliser غير لو كانوا فضيح غير هاك لاويرا كنسن وخدمنا راكا mais فضحاثن c'est pour l'intérêt de la Kabylie, c'est pas dans mon intérêt. Alors ولا ذ الكتورة si j'étais hypocrite je vais jouer le même jeu. ذا ينفغ تسيتمور je suis à l'étranger وتسوغال غير هذا الصح mais je vais m'en occuper de ma petite vie, ça me regarde pas les autres. Mais non, mais non, ma conscience je vais la mettre où? Ce qui m'intéresse, c'est les autres qui sont en train de souffrir et de combattre ceux qui les poussent. أثنشقعنا الحبس باش كيني pour faire un fonds de commerce sur leur dos. Voilà ce qui m'intéresse. Il faut combattre. Ni الدولة ni ويكي. Voilà. Ni الدولة ni ويكي ذاكي. ولاش واقع صبا ثاني صب معليش نزرها. آه لا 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 لا. C'est quoi cette connerie de ce soir? شحال يقلان en attente مساكيت. Y a rien qui passe. C'est pas normal. اه ثوالم الزول فلاك يا جماعة. الزول فلاك يا جماعة. Non, y a personne. Y a personne qui a le droit d'intervenir sur mon live. C'est grave. C'est grave عند الصوت النيري كايول. أزول فلاوان. ولاش كيف كيف. Bon هذا عرض plusieurs personnes en même temps. هذا عرض أدوالي ما إلا وين ديك السنة زمرنا تينطق. رزقي هيا. ناميغو جاكي وغالد أسنف كوال. عرضت كان يتمثل ملاون يزمرنا دي يهضر ديوان اولاش. لو كانت اللي هيا يونا لا لا ثقال الزمير ما هيا وتهضر ما الداون لايف اكسبري شفي مونتي تو الموند هيا تهضر ما الزمرض اك كسر في السرش الكذوبة فيك الكذوبة فيك لي زاكوزاسيون ينك. اما اللايف اللي عداني يا وليدي وانا كني يا وليدي وانا حاشات وين ديراكت يا وليد شتمرتي الشغل نعنطر زوابري يا ريس ميماني سما كابيلي الزنزة الغاشي ديراكت ناس tu es juge ou tu es procureur. هيا d'abord où est ton CV, sors-moi ta carte professionnelle. اي ما فكان بدر فكان خسار الجماعة اللي ما فكان خسار. Là, YouTube, pas beaucoup de personnes parce que j'ai pas fait l'annonce. Zaghi, il n'y a personne qui parle. ولا شو زمرنا دي نطق وزرا ce qui se passe. الله غالب يا مثلا بازر ماشي نخدم la dernière tentation تسخسي live هذا عاود شعله انواليس. Aucune importance, aucune, aucune. والله ما زال ce qui se passe. هي تسخسيق هذا عاود شعله نحبس ال live باش نعاود نوليت. C'est la seule solution. حليل رب حليل mais incroyable. با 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 با. C'est quoi cette connerie? أسنعاود نوليت. هو قيل كي خدم أباخيخ إي واقيلا غادي لافوتي واقيلا غادي لافوتي. On redémarre le live. Tapoter مثلا les j'aime les cœurs normalement là ça va, là c'est réglé. Là c'est réglé normalement. Ouais. YouTube aussi, vous avez YouTube, ils sont les bienvenus. فرانك الزول فلاك كما نزر ويقلانا ديالي نكمل اولنا وكذا يدير خدمة les invitations فانا ندخل l'invitation ديالنا واليس avec plaisir sont les bienvenus. Partagez تيت مثلا partagez les cœurs les j'aime tapotez شطاح لكن هذه شبيح ال live. Je suis là pour débattre dans le respect total. ما دوقادني نرقي ما تسعني هذا ربي c'est que le problème une chose que j'arrive pas à comprendre. يزمر يونا دي جاف هذه يرقم دي سخسرة وال ça arrive à tout le monde, on est des êtres humains. Mais وكذا قلت فلاحت نسن. اتوالي ساعه خدم من واحد 25 les lives par jour على الرقمات. Dans tous les lives, c'est le même comportement. هادشي غير كوني tranquille. Vous n'avez pas le droit d'insulter dans mon profil. Voilà, c'est tout. اخ كنت ساعة الله يبارك. Est-ce que توالي ما نقدر نكوني نتروحوا pour vous perturber, pour vous déranger dans vos lives? Non, parce qu'on est respectueux. Non. توالي كاين les lives الغاشي. Je me casse pas la tête. ما يعجبني هذا السنة مو يعجب انا هذه سهلة ربي فلاس point à la ligne. هذه هضرة كاين يبغى. Voilà. Je suis pas là pour l'insulter, je suis pas là pour. أيغر de quel droit كون oui même دين الرب même ثي نساء ثي قبايلين داكي ومسوض غزول ذا حمايان فونت داون انت ثمث ننسن pour faire des cagnottes pour aider nos jeunes ونساني les hôpitaux نقسم ذا ربي تمرضني اه اتعاونت تجمعت des sommes importantes الا قد تكشم لي ما سينا لا خدمتها. Mais par contre ناس ما يخدمن les cagnottes الويسكي وثني دي فضحن دنك le premier دي فضحن دنك. J'assume mes responsabilités. امرني الهات les cagnottes ثا بزاف ثايا مثلا في كثان غادي صور ديال تبعثنا المي حبس les cagnottes ني arrête, parce que c'est pas dans l'intérêt du peuple, c'est pour vous, pour hein, financer vos propagandes, vos mensonges, vos insultes. باش تركم شعفا كون نخلص باش تركم بالقبايل نامي اهلها فضحتني. Dieu merci, سيدي تبان et tout, je suis fier de moi. J'ai remarqué, ça fait 7-8 mois que les jeunes qui ont pris la relève, il y a des lives à تقارن certaines vérités, ça fait vraiment chaud au cœur, ça fait vraiment plaisir. Mais تقرن القبايل تولا pour prendre l'affaire en main. عطاس les lives وتقرا اسمه ننسن حتى توالي من les lives اتسالين des intellectuels, des gens des اقحمل انت مورث القبائل اقحمل لنا ايمان نسن اثايا certain كمال اسنف كوال نزر شاديني كمال ازوف لك كمال ازوف لك يا ça va أزول فلاك أزول oui سيروح أروح أنا دارج هكاكي. أزول أجمع. Ça va.